السلام عليكم. احنا في الجزء ده ان شاء الله، اعتقد ده الجزء الرابع. شغالين فيه في القدم، الجزء بتاع القدم، واللي احنا بنشتغل فيه على الثلاث ابر بغرزة عدلة فقط، مش شغالين اي حاجة تانية غير ان احنا نعمل غرزة عدلة عشان تدينا الشكل ده. انا مشيت تقريبا 7 صفوف. دلوقتي المفروض ان انا هبتدي اعمل اول تقليل في الغرز. التقليل ده احنا عندنا 3 ابر، مش بنعمل التقليل دلوقتي في ال3 ابر مع بعض. احنا الابرة اللي هنشتغل تقليل عليها في الصف ده هي الابرة اللي هي التانية اللي في النص دي، اللي هي فيها المفروض 24 غرزة. طيب هنقلل منين؟ هنقلل من الطرفين مش طرف واحد. الابرتين التانيين بنقلل من طرف واحد بس مش دلوقتي. احنا دلوقتي هنقلل في الابرة التانية من الطرفين. للتقليل من الطرفين. التقليل من اول الابره غير التقليل من اخر الابره. التقليل من اول الابره بنعمله هنا بنظام الكاست اوف، كاننا بنقفل الشغل لاول غرزه. التقليل اخر الابره بنقللها اللي هي بنشتغل غرزتين مع بعض كي 2 توجذر. ليه بقى؟ عشان لما نيجي نقفل يبقى الكيرف ماشي كده. لما احنا بنقلل بالتقفيل الغرز بتبقى ماشيه كده، ولما بنقلل بكيتو توجذر بتبقى ماشيه كده، فبيبقى في سيمتريه في تقفيله الشغل. بيبقى الشكل طبعا بتاع الجروب اظرف واحلى. فاحنا هنبتدي نعمل اول تقليل في الابره التانية. احنا مش بنعمل التقليل في كل الصفوف، لا، احنا في الباترون اللي احنا هنكتبه ان شاء الله هيبقى التقليل في عدد معين من الصفوف. في صفوف هنقلل الابره التانية، في صفوف هنقلل الابره التالتة والاولى. ماشي. الاول ده هنا هنقللها كده، نشتغل غرزتين وبعدين نقفل الغرزة الاولانية، وبعد كده نشتغل عادي بتاعنا خالص، مفيش مشكلة، لحد اخر غرزتين اللي احنا نعملهم. طبعا احنا ستيل بنكتب كل حاجة بنعملها وكل طريقة بنقفل بيها في الابرتين في الثلاث ابر، زي ما انا هعمل رسمة دلوقتي. والابرة الاولى والتانية، الاولى والتالتة بنقفلهم كل طرف منهم بطريقة. في طرف منهم نقفله باللي هي نشتغل غرزتين مع بعض، وفي طرف تاني هنقفله اللي هي الكاست اوف. برضو لما احنا هنوصل للمرحلة دي هتبان. وفي اخر مرحلة خالص اللي هي خاصة بتقفيلة الشغل، واللي قبليها اللي هي الصوابع، بيبقى برضو ليها تقفيلة تاني خالص. احنا كده اخر غرزتين بنشتغلهم كي 2 توجذر، نشتغل الغرزتين مع بعضين. وبالتالي اعتقد واضح هنا ان شكل الغرز بتبقى ماشيه ازاي. دي هنا ماشيه كده في الاتجاه ده، ودي هنا ماشيه في الاتجاه ده. وبعد كده بنشتغل الابره اللي فاضله عادي جدا، لان احنا اوريدي كنا عملنا الابره واحد، فبنشتغل الابره 3 عادي جدا من غير لا تقليل ولا حاجه دلوقتي. مهم زي ما بقول تدوين كل خطوه وكل عدد غرز بنعملها بتبقى ماشيه ازاي. بنكتب في انهي صف قللنا اللي فوق، وفي انهي صف قللنا اللي تحت، زي ما انا هوريكم ازاي دلوقتي بس عشان نخلص الصف تماما. طيب احنا كده خلصنا الصف ده. بنجيب النوت بتاعتنا ده كان الصف الثامن. عملنا تقليل هنا وهنا
في الابرة دي لحد ما وصلناها. هما كانوا 24 غرزة دلوقتي ثانية. طيب عدينا الغرز المفروض بقوا من 22 اللي فوق. بعد كده نشتغل، ولما نوصل لتقليل الاتنين من تحت هنتكلم فيه. دلوقتي هنبتدي نعمل التقليل في الإبرة رقم 1 والإبرة رقم 3. في الإبرة 1 و3 احنا مش بنقلل الناحيتين، بنقلل ناحية واحدة اللي هي متصلة بالإبرة 2. يعني دي الإبرة 1، دي الإبرة 1. فلما نيجي نقلل هنقلل من الجنب ده عشان ده المتصل بالإبرة 2. ولما الإبرة 3 هنيجي نقلل منها هنقلل من الجنب ده عشان ده المتصل بإبرة 2. طيب هنقلل بأني تكنيك؟ احنا في الإبرة 2 قللنا في الأول بنظام اللي هو التقفيل، وفي الآخر بنظام غرزتين مع بعض. هنا هنعكس، هنفترض ان دول دلوقتي كأنهم إبرة واحدة. فلما هنيجي نقلل من هنا، احنا قللنا هنا بالكاست اوف او التقفيل، يبقى هنقلل هنا باللي هو 2 مع بعض، غرزتين مع بعض. هنا في اخر الابرة 2 قللناها عن طريق غرزتين مع بعض، يبقى في الابرة 3 في اولها هنقلل عن طريق التقفيل. طيب نشتغل عملي عشان ايه تبقى الدنيا واضحة. مبدئيا هنشتغل الابرة 1، نشتغلها. طبعا نبقى نكتب على الباترون اللي احنا شغالين بيه احنا كل ابرة بنقللها بأني تكنيك، عشان لما نيجي نبص عليها في الجزء التاني في الفردة التانية تبقى الدنيا واضحة عندي. اخر غرزتين اشتغل الابرة التانية. الابرة التانية احنا بنشتغلها من غير اي زيادات فيها، من غير اي تنقيص فيها، هي احنا في اخرها. ونيجي بعد كده الابرة التالتة بننقصها من اول الابرة عن طريق التقفيل. يعني نشتغل غرزة والتانية، بعدين نقفل ونكمل بقية الإبرة عادية جدا. المفروض ان الإبرة 1 و3 كان فيهم 13 غرزة، فالمفروض ان كل واحدة فيهم دلوقتي يبقى فيها 12 غرزة. تمام. كملنا. فاحنا قلنا دلوقتي الابرة 1 و3 عليهم كده المفروض 12 غرزة، والابرة 2 عليها 22 غرزة. نعد ونتأكد من الابرتين دول. ادي 2 4 6 8 10 12 مظبوط. الناحية التانية 2 4 6 8 10 12 تمام. نجيب النوت بوك بتاعنا او البلوك نوت بتاعنا ايا كان اسمه، بنكتب ان احنا هنا قللنا من الناحيتين دول وبقوا 12، والتقليل هنا كان عن طريق كيتو توجذر، والتقليل هنا كان عن طريق كاست اوف. تمام. في الباترون اللي هيكون في الفيديو ان شاء الله هنخلص القدم، وهنكتب في القدم احنا انهي صف اللي قللنا فيه في انهي ابر.
وبعد ما نخلص الجزئية دي هندخل في الحتة بتاعة الصوابع وبعدين تقفيل العمل ان شاء الله، وده هيكون اخر جزء في اللكلوك.